السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم متابعين قناة الحكاية وما فيها. بعد ما طلق حسن شاكوش ريم طارق أخيرا رسميا، قررت ريم تطلع وتفضح حسن شاكوش وتوضح للناس كلها سبب خلافها معاه والسر الحقيقي ورا طلاقهم، وايه الفضايح اللي كان بيعملها حسن في عز نهار رمضان، وليه ريم قالت ان حسن كان متجوزها عشان يداري بلاوي عنده، وايه البلاوي اللي ريم اكتشفتها في جوازها مع حسن، وتفاصيل تانية كتير جدا. ريم طلعت وفتحت قلبها للجمهور وقالت كل حاجة في لقاء ليها في برنامج 90 دقيقة. طب تعالوا بينا نعرف تفاصيل الحكايات اللي ريم قالتها واللي البعض منها صدم الناس كلها عن حسن شاكوش. بس الأول ياريت تدعمونا وتشتركوا في القناة. طلعت ريم وقالت انا اتصدمت في حسن صدمة عمري. اولا حسن كذب لما قال انه ما كانش يعرف اني متجوزة قبل كده، لانه سأل عليا من 3 سنين علشان يتجوزني وكنت وقتها بتجوز، وقالوا له ساعتها البنت دي بتحضر لفرح. يعني حسن كان عارف اني بتجوز وقتها، ما ضحكتش عليه ولا حاجة، لكنه كان متعمد يبين انه مش عارف عشان يداري حاجات معرفش ايه هي لحد دلوقتي. حسن كان بيخوني في عز نهار رمضان مع فنانة مشهورة، كان بيروح لها الشاليه في العين السخنة، ولما كان بيرجع من عندها كانت بتبعت له رسائل وتقول له وصلت يا حبيبي ولا لسه. انا مش عايزة اقول اسمها، بس تالت حرف من اسمها حرف الري. الفنانة دي حسن كان دايما بيروح لها وبيتردد عليها، وهي كانت بتتعمد تسمعني صوتها في أحيان كتير. حسن كان في نهار رمضان يعمل تيك توكات ويعمل مراهنات على التيك توك، وكان يقولي تحرم عليا الفلوس اللي تيجي من التيك توك، انا بعمل كده عشان اتبرع بالفلوس دي لجمعيات خيرية. وطبعا الفلوس اللي كانت بتيجي ما كانش بيتبرع بيها ولا حاجة. حسن كان بيعمل كل حاجة حرام ممكن تتخيلوها. مش هو أبدا الإنسان اللي بيبان على الشاشات، في البيت واحد تاني خالص. لما تعبت خلال فترة جوازي مع حسن عايرني من مرضي، ودي طبعا مش شهامة أبدا. مامة حسن وعيلته كانوا بيحبوني ومتعلقين بيا جدا، وكان في بينا مودة واحترام. وعلى فكرة أنا بحب والدته جدا وهي ست حقانية، لكن للأسف في ناس كتير عملت أكاونتات فيك باسمي وكانت بتشتم فيهم وفي اخواته وفي والدته وفي مدير أعماله عشان توقع ما بيننا. لكن الحقيقة أنا ما كانش فيه بيني وبينهم أي خلاف، بالعكس أنا كنت بحبهم، وكمان الخلاف معاهم ده مش من مصلحتي. حسن كان كاتب لي مؤخر صداق 500 ألف، يعني مش 2 مليون زي ما بيقول ولا ملايين ولا حاجة، ولا كنت متجوزاه عشان أعمل منه سبوبة زي ما هو بيقول، لكن هو اللي كان متجوزني عشان يداري حاجات عنده. طلع وقال بنت الجيران اللي كنت بحبها وبراقبها من سنين طويلة واللي ما بتفوتش ركعة، هي دي يا حسن اللي اتجوزتها وكنت بتحبها زي ما بتقول. بس بعد ما اتجوزتها دوقتها المر ووريتها اللي عمرها ما شافته. انا شفت من حسن كل انواع المعاملة الوحشة والاهانات، مش بس الخيانة اللي كانت بتوجعني، لا كمان معاملة حسن الغريبة ليا، معاملته اللي ما كانتش مفهومة ابدا، ولا فهمت هو اتجوزني ليه. كل اللي اعرفه ان حسن دمرني حرفيا، واهني ووجعني بالخيانة وبحاجات تانية كتير قوي. وده كان اغلب الكلام اللي قالته ريم طارق خلال لقائها مع الاعلامية بسمة وهب، واللي كشفت من خلاله عن اسباب طلاقها من حسن شاكوش. فياريت تشاركونا بارائكم وتقولونا انتوا شايفين الحكاية ازاي، وهل ريم فعلا كانت متجوزة حسن سبوبة زي ما بيقول، ولا حسن اللي كان متجوزها عشان يداري البلاوي والمشاكل اللي بيعملها. ولو عجبكم الفيديو ياريت تدعمونا وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.